يسعد اوقاتكم يا رب، واهلا وسهلا فيكم. اليوم رح نعمل ناطف. معي كاسة وثلاث ارباع، حطيتهم بالركوة، ونص كاسة مي. هلا رح احطهم على النار. هون غلى القطر، رح احط شوية ملح، مو كتير، شوي درة. هون حطيت بياض، لا هون حطيت بياض بيضة. رح احط شوية ليمون، رح احط فانيلا، لا رح احط ماء الزهر شوي، مو كتير كمان. هون حطيت طبعا بس بياض البيضة، ها ما حطيت غير شي، بس بياض البيضة وفانيلا وعصرة ليمون. وهلا رح نخفقها. صارت معي بهذا الشكل. صار معي القطر جاهز، تقريبا غليته 10 دقايق، هو سخن نار. رح اخفق ورح انزله شوي شوي. هلا صار معي بهذا الشكل، شوفوا كيف والله غير شكل، ناطف اصلي. وهلا هيك رح نسكبه. شوفوا كيف، يا سلام شلون يزون. كويس والله. هلا الدوقان بعد المغرب مكان. وهلا اجى خلص هذا شو دور التذوق. ناطف. هي هي حط قرفة، حطيت قرفة على وجهك. يعني ايش ما هذا تصير طيبة هيك. يعني هي رسمة، هي ايش يعني؟ ايه بس ما زبطت معي. على اساس رسمة يعني. ايه على اساس. يلا بسم الله خلينا ندوق. هي شوفي هون في وحدة. القالب كبير مشان هيك بالنص بصير. بده الجوز أكثر. هي هذا ناطف بالعادة هو بيتاكل مع كعك العيد. ومع هذا كمان. ما في كعك عيد. هو أصله مع هذا. ما بعرف. ما بعرف أصلاً أني ما بعرف. إيه لأنه أول مرة بسويه، عن جد هالمرة أول مرة أنا بسويه. شيله بالمعلقة هيك، شوف شلون بمط الناطف. أيوه هيك. يا عين. بندوق على شلون النتيجة صارت. بس صار كتير مهزية. بتحبها كتير يعني، بالعكس طيب الناطف. مشان ما عبي تمي على الصبح. بحب تكون هاي كتير وهي قليلة. بالله شلون؟ طيب. وهيك بيكون انتهى يعني الفيديو اليوم. هاي طعمة السميد طيبة كتير فيها، هي كتير. المعمول. ايه. هي مع الناطف. هاي بس انا ما سويت لهم، اول مرة بعمل المعمول، كل مرة كعك. حلو. ايوه. يلا ان شاء الله يعني عجبكم هالمرة. يلا هيك انتهى الفيديو، لا تنسونا من like. السلام عليكم.